ندوزو دابا البولاريزاسيون باغ اورينتاسيون. دونك هاد البولاريزاسيون باغ اورينتاسيون كنلقاوها سوفون في لو كا ديال لي ميليو فلويد، يا اما كيكون ليكيد يا اما غاز. دونك تما كنلقاها. دونك في لابسونس دونك كنبداو بالكونستاتاسيون اللي هي فيزيك. دونك فاش ما يكونش عندي واحد لو شون الكتريك اللي هو اكستيريور، دونك كما قلت لكم لي باري سونتر ريسبكتيف ديال لي شارج بوزيتيف و نيجاتيف ne sont pas confondus. يعني كما قلت لكم شي معنات confondus هي فاش تحط اتوم في ليطا ناتوريل. ليطا ناتوريل كتكون البلوس من فوقها الموان، يعني بحال اللي قلتي الاتوم كتكون نوتر. اوكي، واني فاش كتفرق دونك هادي شنو معناتها البلوس من فوقها الموان؟ يعني لي زيليكترون كيدوروا على النوايو. هنا عندك البلوس و لي زيليكترون الموان. اوكي، ولكن فاش كتابليكي كما قلت لكم لو شون كيديفورما لي نياج الكترونيك، يعني لي زيليكترون كيكحزوا لهنا والنوايو كيبقى لك هنايا. اوكي، دونك غير هادي باش تعرفوا شنو معنات كونفوندو، يعني البليس والموان من فوق الموان، يعني راه لي زيليكترون كيدوروا على النوايو دون فاصون اللي هي سيميتريك. اوكي، دونك شاك بارتيكول كونستيتو دونك ان ديبول اللي هو إليمونتير. دونك شاك بارتيكول كتصرف بحال ان ديبول، مي تو سي ديبول سون اورينتي او هازار. دونك كيما الحاله ديال الماء كنعرفوا بان الماء راه ديبول الكتريك H2O، مي بما ان ما عندهمش شي اورينتاسيون اللي هي بيان بريسي، يعني كل حاجه او هازار ما عندهاش اورينتاسيون. دونك في هذه الحاله هذه ما يمكنش il ne peut pas résulter aucun moment électrique à l'échelle macroscopique. يعني بويسك هاد لي بارتيكول كاملين عندهم انديريكسيون. مثلا عندك مومون ديبولير هكا، مومون ديبولير هكا، مومون ديبولير، يعني ما عندهمش شي اورينتاسيون اللي هي فيكس. يعني درتي لا سوم ديال الاخر تلقاها كتساوي زيرو، يعني ما عندكش مومون ديال الكتريك اللي هو في ليشيل ماكروسكوب، يعني ما كتشوف والو عليها. في الماء ما يعني المخ عندي واحد الماء اللي هو مكون من دي ديبول الكتريك اللي هي لاطوم H2O. كتعرفوا بان H2O شي حاجه دايره هكا جو بونس او بلو الكترو نيجاتيف. دونك كتكون هنا واحد البلاص شارج بلس غاما، هنا موان غاما، هنا بلس غاما. دونك هذا كيتصرف على اساس انه مومون ديبولير. دونك اون لابسونس اون بريزونس دابا نشوفوا شنو غادي يوقع فاش ندير واحد لو شون الكتريك. دونك هاد لي ديبول شنو قلنا غادي تحاولوا يتاورينطاو مع لو شون الكتريك ابليكي دو مانيير كو لور اكس سوا كونفوندو. يعني هاد لي ديبول غادي يوليو مثلا طبقت واحد لو شون الكتريك في هذا الاتجاه، غادي تحاولوا تاورينطاو مع لو شون بحيث بان لاكس ديالهم يكون مع لو شون، غادي مع لو شون. دونك غادي نحاول اورينطيهم هنا بليس هنا الموا. il apparaît donc في هذه الحاله غادي يبان واحد المومون ريزولتون سويفون لا ديريكسيون دو شون. دونك في هذه الحاله هنا يمكن لي نهضر على البولاريزاسيون اللي هي لا سوم ديال الاخرين كاملين. جو بونس من 5 ولا 6. اوكي، تبلوكا ويبدا جو بونس 5. شوفوا 5 ولا 6، بركنا على 5. جو بونس 6 هي هذا نكمل. دونك وقيلا غادي نبداو ندخلو دابا شويه اوكي. دونك ما تنساوش علامه الاخر، تخلي واحد ابوني، شي جيم وشي كومونتير من اجل الدعم باش نكملوا هذا الكور. اوكي، دونك كملوا على 5. دونك مازال ما كملناش 5. دونك هنايا نهضروا على البولاريزاسيون باغ ديفورماسيون. دونك هذه كتكون في لي ميليو ايونيك بوغ ان اليمون دو فوليوم. عطيت واحد اليمون دو فوليوم دي في، هاد ليليمون فيه هاد ليليمون دو فوليوم دي في فيه ان بارتيكول
et pour chaque particule, notons par MI les positions des ions, donc à des MI, PI, et les positions des ions négatifs, respectivement positifs, dans le milieu extérieur ou l'absence des champs extérieurs. Donc, il y a les positions en absence les positions des ions négatifs positifs dans le milieu extérieur en présence d'un champ extérieur. Donc, il y a les positions le champ électrique ou les positions sans champ électrique. Donc, en absence de champ électrique extérieur. Donc, je n'ai la charge globale qu'est-ce qu'on nulle. Le champ électrique هو اللي كيكري هذيك لي ديبول هو اللي كيكري لي شارج اما الا ما كانش غادي تكون كتساوي زيرو دونك لا شارج دايوغ لا شارج جلوبال ما كتبدلش يعني سواء كان سواء ما كانش راه ما غاديش تبدل اوكي دونك لو شون الكتريك راه غير كيديفورمي هذوك لي شارج غير كيكري لي مومون ديبولير اما لا شارج كتبقى اللي كانت في الميليو غادي تبقى دونك الا خديتي لا شارج جلوبال يعني راه ديما كتساوي زيرو. Donc il y a la somme de les charges négatives ou la charge positive, est-ce qu'on peut savoir 0? بالنسبة اللي طبقت en présence d'un champ électrique, c'est غادي تكون كتساوي 0 حيث كنا le champ électrique ne crée pas de charge, غير كي déplacé. دابا نشوفوا le moment dipolaire global. Donc le moment dipolaire global في هذه الحالة الأولى غادي يكون nul. شنو كنعرفوا الديفينيسيون ديال المومون ديبولير هو لا شارج فوا لو ديبلاسمون دونك هذه بالنسبه للنيجاتيف هنا لا شارج فوا لو ديبلاسمون بالنسبه للبوزيتيف. نوتون جي ام جي بي لي بوزيسيون دي باري سونتر. دونك هنا غادي نقلب على الباري سونتر اللي كنا كنحسبوا في الميكانيك ديال لي شارج بوزيتيف ولي شارج نيجاتيف. دونك الباري سونتر هو لا سوم ديال كيو فوا او ان اي على لا سوم ديال لي شارج نيجاتيف وهنايا بالنسبه للبوزيتيف هو هذا ديال الاكسبرسيون ديالها. Donc, كما قلنا la charge totale est égale à 0 donc غادي نخدم هاد العلاقة هادي اوكي دونك شنو هي او شنو ندير هنايا est égale à 0 دونك الى كحزت لهنا هاد الفوقانية هادي هاد لا سوم ديال او كيو اي او ام اي يعني الا سيبوزيت بان هذه هي لازم تعمل هنا دونك هاد العلاقه هذه هاد او ام نورمالمون لا سوم ديال كيو اش اي او ام هي او جي في لا سوم ديال كي اي دونك هذه عاودتها هنايا دونك غير هذه هي هذه غير طبقت هاد العلاقه هذه ديال الباري سونتر باش نكتبها اون فونكسيون ديال لي باري سونتر او جي ان او جي بي اوكي دونك نوتون كو لا سوم ديال لي شارج نيجاتيف هي موان كيو و لا سوم دي شارج بوزيتيف هي بلس كي دونك الى عاودت تلقى هاد العلاقه هادي ناقص كي او جي دونك شنو غادي نلقى الى طبقت هنا لا ريلاسيون ديال شال نلقى درتها هنايا شنو درنا كي اوي بلا ما نطبق علاقه شال غير جمعت هاد الموا هادي حاولت قلبت الفيكتور هنايا تجيني جي ان او ها هي والموا غادي تمشي وهنايا او جي ها هي غتحل تجيني هي كيو جي ان جي بي اللي كتساوي بيان سور زيرو من الفوق من هنا هاد الزيرو هذا اوكي دونك شنو معنات هادي جي ام جي بي كتساوي زيرو يعني لو سونتر ديال لي شارج نيجاتيف كونفوندي مع لو باري سونتر ديال لي شارج بوزيتيف. دابا راه نشوفوا فاش غادي نطبقوا واحد لو شون الكتريك قلنا لا شارج توتال او لا جلوبال حتى هي كتبقى نول حيت ما كيزيد ليا le moment global le moment global les moments électriques donc le moment غادي تكتب على هذا الشكل هذا هو ام ما غاديش يكون كيساوي 0 ام ديال المون ديبولير هنايا هي كي ام بريم او ام بريم دونك دونك انا غادي ندخل نفس الديفينيسيون ديال او جي اللي هو الباري سونتر دي شارج نيجاتيف و او جي بي ديال الباري سونتر ديال لي شارج بوزيتيف دونك تجيني ام هي ناقص كيو تاع دونك كيو هادي دونك باش غادي ندير هنا علاقه شال غتجيني هي ام هي كيو الباري سونتر ديال لي شارج نيجاتيف فوا لو باري سونتر الفيكتور زعما باري سونتر دي شارج بوزيتيف دونك هذا هو لو مومون جلوبال. دونك فاش كنلاحظوا فاش كنطبق ان شون الكتريك يكون عندي ان مومون جلوبال نون نول
واني فاش ما كيكونش عندي ان شو الكتريك يكون لو مومون جلوبال نول. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديو الاخر اللي غادي ندخلو فيه الحسابات ديال البولاريزاسيون مي دو بوين دو في اللي هو ماكروسكوبيك. دونك تشاو تشاو.